اليوم غادي نهضر على واحد الموضوع كنطيروا فيه كاملين. والله عرفتي شنو، خليه حتى العشيه ولا شوف حتى الغدا باش نبداو مزيان ويكون عندنا الوقت الكامل باش نهضر. ياك كاملين كنفكروا بحال هكذا فاش كنكونوا باغيين نديروا شي حاجه، ماشي بوحدي بعدا. كنعرف واحد السيد كيطير في لا بروكراستيناسيون اللي هي تاجيل العمل الى الغد. هاد السيد سميتو ليوناردو دافينشي. اييه، هذاك اللي رسم موناليزا لا جوكوند، دار فيها اكثر من 10 سنين وهو كيرسم في طابلو ديال 77 سنتيمتر على 53 سنتيمتر، والاغلبيه ديال لي طابلو ديالو ما كملهمش وديما كيخلي حتى الغدا عاد يكملوه. ليوناردو دافينشي معروف بتاجيل العمل ديالو، ماشي حيت كاسو ولا ما كيلقى ما يدير ولا كيتفلى. السيد عبقري في بزاف ديال لي دومين كيطير منهم الرسم، الفيزيك، الهندسه، الفلسفه، الطب وزيد وزيد. التأجيل ديال العمل ما عنده حتى شي علاقه مع الذكاء ولا البوزيتيفيتي. التأجيل ديال العمل راه فينا كاملين، خصنا غير نعرفوا نتعاملوا حتى هو معاه. الا حاولنا نبسطوا شنو كيدور في راسنا غادي نلقاو واحد العقل كيفكر غير في الحاضر، ما كيفكرش شنو داز ولا شنو جاي. نعتبروا هذا العقل داير بحال شي قرد غير مسؤول، خاصو غير يضحك ويتفلى. وكاين العقل الثاني كيفكر في المستقبل والاغلاط اللي درتي والمسؤوليه، مهم سيريو بحال شي استاذ. وكاين العقل الثالث اللي فيه الغوات وما كتحسش براسك حتى كتنوض كتنقز وكتبدا تخدم وكطير، كترجع بحال شي وحش. الا خدينا اكزامبل ديال اتيديون عنده بروجي وعنده شهر باش يرد داك البروجي. كاين جوج ديال الانواع ديال الناس، كاين هذاك اللي كيخدم دقه دقه، المهم هذاك تبارك الله عليه، وكاين اللي كيتسنى الدقيقه 90 باش كيبدا كيطير وكيصوب البروجي. حنا غادي نهضروا على هذاك مود الدقيقه 90 لانه حتى هو راه عنده لا موتيفاسيون انه ينوض ويبدا البروجي على لافونس. كيفيق في الصباح كيحل البيسي باش يخدم، على ما كيشعل البيسي كيدخل التليفون كيشوف لي ستوري ديال عباد الله، كيصدق في بوبليكاسيون ديال الضحك، كيدخل يتفرج في شي لايف ديال التفليه، كيبقى كيتفرج فيه حتى كيتسالى، من بعد كيبقى اكطواليزي بداك لاباج فيسبوك. ايوا صافي حتى كيدوز النهار. كيقول له داك العقل اللي كنوصفوه بالقرد صافي راه باقي 20 يوم، بعد هذا النهار ضحكنا صافي غدا غادي نبداو سيريوزمون. كيبقى بحال هكذا حتى كتبقى يومين، وكيجي داك العقل اللي كنوصفوه بالوحش كيبقى كيغوت صافي خصنا نردو البروجي ولا بد، كيجري على القرد، كيعيط على داك الاستاذ كيخدم الليل والنهار كيتقاتل باش يسالي البروجي في الوقت، المهم كيساليه هو هذاك. دابا نفترضوا ان سالينا من القرايه وبغينا نديروا ان بروجي، نحلوا شركه، نفكروا في المستقبل، نبنيو حياتنا. شكون بين داك ثلاثه ديال العقوله اللي ما غاديش يكون؟ داك العقل الوحش، داك الثالث هو اللي ما غاديش يكون، لانه هذاك كيكون اوتوماتيكمون لي الديدلاين. فكيكون عندك شي وقت خصك تسالي البروجي داك الوقيته. دونك خاصنا نحاولوا نديروا شي حاجه باش يكون ديما معنا داك العقل الوحش اللي كيفيقنا ديما. نحاول نعطيكم حلول اللي كنصحوا بهم اغلبيه ديال لي ساينتيفيك. اول حاجه تاجيل العمل عنده علاقه بجوج ديال النقط، اما داكشي اللي خاصك ديرو وما باغيش ديرو ماشي ديالك وما صالح لك الوالو، ولا كتشوف داكشي جبل وما قادرش ديرو جاك صعيب. الا كنتي كتشوف داكشي اللي كديرو ما صالح لك الوالو وما كتاخذش بليزير باش ديرو، يكون غلط كبير الا كملتي فيه، حيت يجي واحد النهار اللي غادي تسمح فيه. النقطه الثانيه، اغلبيه الناس كيأجلوا العمل ديالهم لان كيشوفوا داكشي جبل عليهم. كاين واحد الطريقه كتسمى لا تكنيك دو سلامي، وكتقول حاول تقسم داك البروجي ولا داكشي اللي باغي دير لديتاش صغار فريمون بزاف، وكتبهم في اون ليست، واي حاجه درتيها ضرب عليها. مثلا نوض نشعل البيسي، نحل دوكيومون وورد ونكتب لاطاش ديالي، نكتب 3 ديال السطوره على شنو هي ليدي اللي باغي ندير. من بعد فاش تقسم هاد ليطاش ديالك حاول تعطي لراسك اون دات ليميت، واحد الموعد فاش تسالي هاد لوبجيكتيف ديالك، على المدى القصير، على المدى المتوسط، وعلى المدى البعيد. مثلا اليوم غادي ندير هاد 3 ليطاش، من بعد سيمانه خاصني نكون ساليت هاد الدوكيومون، من دابا شهرين نكون بديت في البروجي، من دابا عام نكون وصلت لواحد النقطه، ومن دابا عامين نكون ساليت البروجي ديالي. ولكن قبل ما كنبداو نجلسوا نخدموا، العقل ديالنا ديما كيقول لنا وشوف غادي ندير غير هادي ونبدا نخدم. باش نحاربوا هاد القضيه انت ديما عطي لراسك داكشي اللي كيطلب منك حتى ما كتسالي داك لاطاش. مثلا غادي نشرب قهوه، ولا غادي نعيط لشي واحد، ولا غادي نلعب، حتى كنشري داك 30 دقيقه ديالي د الخدمه وعاد غادي نوض ندير هادشي. هذا كيتسمى لا تكنيك دو لا ريكومبونس ولا تقنيه المكافاه. كان واحد البسيكولوج سميتو والتر ميشيل في يونيفرسيتي دو ستانفورد دار واحد البحث في السبعينات على هاد القضيه ديال المكافاه، سميتها لو تيست دو مارشمالو. واحد الحلوه كيعطيها للدراري الصغار وكيعطيهم اختيار، سوا ياكلوها دابا
سوا يصبروا واحد شويه وياخذوا جوج ديال الحلوات. ومن بعد مرور السنين لقى اغلبيه ديال هادوك اللي صبروا حتى ياخذوا حلوات ثانيه، اي هادوك اللي كيتحكموا في راسهم عندهم نسبه كبيره ديال النجاح على هادوك اللي متبعين غير لا ساتيسفاكسيون ديالهم. حاول تبدا هاد الطريقه ديال الخدمه 30 دقيقه في النهار ولا في السيمانه على حسب لي ديسپونيبيليتي ديالك، وانت غادي وانت كتزيد في ديك 30 دقيقه. اللهم هكا ولا كل مره تبقى تقول حتى الغدا حتى الغدا حتى الغدا حتى من دابا الف عام. وزياده على هادشي كامل راه ما يمكنش ما تعكش شي نهار. دونك عطي راسك واحد المهله ديال النهار زقلتيه وما درتيش داكشي اللي خاصك دير، ولكن حاول ما تراطيش يومين بلا ما دير حتى شي حاجه. وهادشي اللي كنقول لكم راه كيجيب المثابره. دونك حاول انك تمرن راسك انك تطبق هادشي وتكون ما بين داك الاقليه اللي كيتحركوا ماشي داك الاكثريه اللي ما كيديروا والو.